واش رايكم؟ جيسبر تو الموند فا بيان. اليوم وليت معاكم بين روتين تاع العشاء. دونك حبيت ندير اون بلانكات دو فو. دونك واش عندي اللحم نتاع الفو وعندي اون اسكالوب دو بولي باسكو عندي وحده من بناتي ما تحبش اللحم تاكل. اون بو لا فير بور جو فوز اكسبليك. لا بلانكات دو فو هي اسمها بلانكات دو فو، مي نقدروا نديروها بالاسكالوب دو بولي. واش عندنا اللحم. بون انا جو ندير هذه اون بليس باسكو عندي وحده من البنات ما تاكلش اللحم. نسحقوا لا كاروت، نسحقوا الكرافس. دونك كاروت، سيلري، حبه بصل، زوج سنات توم، شامبينيون. بون شامبينيون ما كاين شامبينيون فري تقدري ديري تاع الباطا، مي فيو ديري الفري باسكو شتو يتباع في شامونيف واقيلا. عندنا الزيت باش نقليو اللحم. عندي لا كريم فريش، عندي لا موتار والقارص. دوك نكسبليكي لكم. دي هنايا الرز باسكو لا بلوكيت دو فو elle s'accompagne بالرز. دونك عندي الرز هي كوكا عطات لكم لا غوسيت. انا واش ندير اوني 5 في الدار، ندير 2 فيغ. دوك نوريكم لو فيغ اللي كاين به ولا اون طاسه بو امبورط. انا اليوم ندير بهذا، ندير 3 هكذايا معمرين رز، نديرهم في الماء السخون يغلي والملح ونخليهم. سي لا ميم غوسيت تاع كوكا. انا ما نزيدش برك الفرميسال باسكو تقدروا طيبوه بلا فيرميسيل. نخليه بيان في ان ريسيبيون الماء السخون والملح، ومن بعد تشليه حتى يولي الماء تاعو صافي وتخليه ينشف. ونديرو انا نطيبو برك في الكويزودوري. دوك بعد شويه نوريكم الكويزود. انا نطيبو في الكويزودوري باش نربح الوقت. دونك فوالا واش نديرو اون بروميير. نقطع لي مورسو دو فيون تاعي كيما راكم تشوفوا. ما نقطعهمش رقاق وما نقطعهمش خشان باسكو لا بلانكات دو فو تحبهم. جو سي با راكم تشوفوا. فوالا ما تحبهمش رقاق وما تحبهمش خشان. دونك فوالا نقطعهم. بون هنايا جو كونك لازم نحيد الشحمه. يعني نوريكم هاك لي زيتاب اللي لازم ديروهم. نزيد هنا هذه فيها جو كونك سي بون. نحيد هنا الشحمه. محبش انا كيكونوا غرا بزاف، يعني الفو ان سوا سي اون فيون كي ني با غراز سي كومون. هنايا هادي خلوها هي سي دي بتي مورسو. دي بتي مورسو ماشي كالمورسوات الكبار. انا نديرها باش ديجا سي ميو. انا ما نحبش لي غرو مورسو تاع اللحم لكم صح نحب كون سي با بوتي اي ماشي هذوك لي غرو مورسو جيم با. انا غسلت اللحم هنايا دونك هذا مغسوله. دونك بعد ما نقطع كلش اللحم نديرو يتقلى في هنايا كما راكم تشوفوا. نقطع له البصله، نقطع له الثوم، الزروديه والكرافس ولي شامبينيون هادوما كما كتشوفوا. دوك نشللهم ونجوزهم في بوال حتى يطلقوا كاع الماء، يطلقوا الماء وشويه يتحمروا باش نحطهم حتى يدخلوا طياب اللحم باش نحطهم في لاصوص. دوك نوريكم كي نقليهم. ما نقليهمش بالزيت، نديرهم في بوال باش يروح لهم كاع الماء. كي يروح لهم الماء وينشفوا نوريكم كيفاش جات تاع الدوزين تاع لا بلانكات دو فو. هاني نعاود نولي لكم البنات. كنت تسمعوا التقليه دوك نوريها لكم. نولي لي شامبينون تشليهم ابان ولا دو بريفيرونس تمسحيهم. نقطعهم هنايا هكذايا. انا نحي لهم هذه نحيها لهم. كاين يقارديوها بصح انا نحيها. جو بريفير نونفي. دونك جو بريفير نونفي. نقطعهم هكذا كما راكم تشوفوا هنايا. فوالا ونديرهم على النار. ما ندير زيت ما ندير ملح. جو مي غير جو تو حتى ينشفوا من الماء تاعهم. نقطعهم هكذايا. فريمون سي ان بلا تري تري بون efficace. il est pas يعني ماشي خفيف وماشي ثقيل. علاش ماشي ثقيل؟ باسكو مع الاخر كي يطيب كي ديري لا كريم ديال اللحم ولا كريم صافي ان بو. مي لو فات تزيدي لا موطار تزيدي القارص فرانشمون يكيليبري لك لو بلا. ولا كومبانيمون تقدري ديري تحبي ديري روز، تحبي ديري دي بات، تحبي ديري دي بوم دو تير في لافابور طيبين غير بالملح والفلفل الكحل.
كل واحد اختياري، يخليكم كل واحد لي شوا تبعو. هاهيك شو يتقلى كلش هنايا، راه يتقلى واحد ديجا لودور عليه. خلو بيان يتقلى مع البصل باش ما يجيكمش ليكيد. يفو با كي تجي ليكيد المرقه هذه، يفو با تجي يفو با تجي ليكيد، يفو با تجي بيان سور، خاطر جوست ملي قلت لكم خير الامور اوسطها دائما دائما. شوفي نحرك انا، نزيد لها كيب تاع الجامبو، نزيد لها البنه، نغطيو عليها كيما راكم تشوفوا هنايا، وندير لي شامبينيون تاعي. ها ملي نديرهم هنايا كيما هنا، نخليهم يتقلاو بليتو يفون سوي، صدير يلوحوا الماء تاعهم. فوالا ها نخليهم هكذايا ما نمسهمش. كي يلوح الماء ونمرق، نحط الماس في الطنجره تاعي مع الماء تقلى. دوكا تخدات بيان، نقصلها نخليها تميجوتي مع وحدها. نخليها تميجوتي. كي يطيب لي شامبينيون، يطيبوا لي هذوما لي شامبينيون وتتقلى لي بيان هذوما، حتى كي يطيب البنات، كي يطيب اللحم، يطيب كلش، كي يطيب شوفوا كي تمرقوا دوكا، كي تحطوا الماء راكي تشوفي البنات. شوفوا هنا يعني حطيت لي شامبينيون، نخليهم يتقلاو مع كاع لو ميلونج هنا كما راكم تشوفوا. شوفوا نخليها وليك بعد ما نشف من الماء تاعو كاع يتقلاو بيان، ونفرغ عليه الماء. كي يطيب كلش نعاود، كي يطيب كلش ندير 4 مغارف تاع ماكله كان فريش، غرفه كبيره تاع لا موطارد، ونص حبه قارص. وهنايا البنات هنايا هاي لك الرز تاعي، الكويزور دوري تاعي. والرز تاعي هنا شمختو بالماء سخون والملح، اون دومي نخليه هكذا، عندي نشلو بيان، وندير مغرفه تاع الزبده وزوج مغارف الزيت، كيما وريت لكم كوكا ديجا كيفاش طيبوا الرز، ونطيبوه في الكويزور دوري. كي يطيب كلش و لا بلونكيت دو فو والرز راني نوريلكم في لو بلا تاعهم. جو دي ا بلوس. كوكو البنات، راني وليت لكم بالبلا تاعي كيما قلت لكم تشوفوه في الكتاب. دونك هنايا عندي لا بلونكيت، شوفوا كيفاش تجي فرانشمون اكسيلونت اكسيلونت. سي ان بلا تري تري بون. هاوليك الشامبينيون تشوفوا فيه منا الزروديه لو فو، وعندي الرز حبه بحبه كيما عطيت لكم لا روسيت كوكا. دونك جيسبر عجبتكم هاد لا روسيت، وتجربوها وتشوفوا بلي سي اون روسيت تري افيكاس. سي با كوبيوز، سي با ليجي نون بلو، مي فرانشمون كي يكون البرد ولا حاجه تكرهي من العدس واللوبيا، ما كاش قد هاد الشيء. هاد لو بلا فريمون تري تري بون. انا مع الاخر كيما قلت لكم زدت لهم هاي، زدت لها لا كريم فريش، لا موطارد 4 كويير تاع كريم فريش، اون غروند كويير تاع لا موطارد والسيترون. فريمون جات بنينه ان شاء الله تكون عجبتكم وتسيوها. وجبودي على بروشين فيديو روتين تاع كوكا et نوشكا اللي عندهم pratiquement la même routine tous les jours. Je vous fais un gros bisou et je vous dis à très bientôt. Bye bye.